السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة معانا عربية رينو كاجر، هنركب فيها مخدعين خارجي اهو. رينو كاجر هركب فيها مخدعين خارجي يعني احنا مش هنحوش المخدعين دول الاساسيين، هنركب عليهم. ادي الشاشة اهي 9 بوصة. طبعا المخدعين دول ممتازين، هو سعرهم غالي شوية بس طبعا كل حاجة على قد سعرها. مخدعين اهو مكتوب عليها جيل. نشوف مع بعضنا المخدع او نفتح العلبة مع بعضنا كده نشوف جواها ايه. طبعا العلبة اللي جوه دي فيها الوصلات وفيها الريموت. نفتح كده اهي، واصلة وريموت اهي. دي طبعا التخشينات على قد الزور بتاع المخدع. ده ريموت وده الوصلة اهي، وطبعا زائد الكتالوج. نطلع الشاشة بقى، شاشة 9 بوصة تاتش حراري برضو. معظم الشاشات الحديثة تاتش حراري دلوقتي. ده شكل الشاشة، طبعا شكلها ممتاز، في انسيابية في الشاشة، وبتركب خارجي. مش بتحوش المخدع الأساسي عشان تركبها، لأ بتركب عليه اهي. شايفين راكبة ازاي. طبعا الكابل المفروض انه بيمشي خارجي، طبعا هيبقى منظره مش كويس ان احنا نمشيه من بره، فانا بقى هدخله من جوه فرش الكرسي. تمام. ده الكتالوج بتاعها، وديت الامتدادات MG1 MG2 MG4 RM H264. وامتدادات الصور، كل الامتدادات كل الامتدادات بتاعت الفيديو والصور مكتوبة هنا اهو في الكتالوج. يعني انت مش هتغلب في حاجة، وهي اساسا بتقرا معظم امتدادات كتير، يعني مش هتغلبك في الفيديوهات، لانها زيها زي الشاشة اللي بتركب في الطابلوه. شاشة قوية. بصوا دخلت بقى الكابل من هنا، شايفين من جنب الزور بتاع الكرسي بتاع المخدع، وطلعته من تحت اهو عشان ميبقاش منظره وحش من بره. مفيش حاجة باينة، المخدع راكب في الكرسي اهو بمنتهى الشياكة زي ما وريتكم اهو. بعدي من الحتة دي، وخدت الكهرباء منين؟ من الكونسولة. الكونسولة فيها ولاعة، خدت الكهرباء منها عشان ملعبش في العربية في الطابلوه. مخدع بيدي مخدع فيه فلاشة وكارت وCD، والتاني تابع ليه. ده التابع ليه ده الأساسي اللي هو ورا كرسي السواق. واحد تاتش طبعا، والتاني مفهوش تاتش لأن ده وتابع ليه قلنا اهو. ده الأساسي، ده الشاشة تاتش، لكن دي شكل بس صورة. ده اللي فيه CD وفيه فلاش وفيه كارت وفيه كل حاجة اهو. تاتش حراري اهو الشاشة كلها تاتش. تخش على الفولدرات، تختار اللي انت عايزه، تشغل لك اهو فيديو كرتون، تشغل لك اي امتداد MP4 MPG زي ما انت شفت. الامتدادات كلها مكتوبة في كتالوج. يعني المخدع دوت اللي ورا السواق في CD وفي كارت وفي فلاشة وبريموت، زائد انه تاتش طبعا كله. لكن المخدع التاني صورة بس مفهوش تاتش بس اللي هو الباور تحت فقط لا غير. لكن ده كله تاتش وفي فلاش وفي كارت وفي CD. وزي ما انتم شايفين الصورة اهي في منتهى الجمال. الصورة المخدع طبعا 9 بوصة، الاتنين 9 بوصة. ده بيدي ده بعيد عن الكاسيت، وممكن تشغل الكاسيت بتاع العربية عن طريق الراديو عليه. يعني تظبط ال FM في الشاشة، وطبعا هوريكم دلوقتي بظبطها ازاي.
اهي الاف ام اهي، بدوس على ايقونة مثلا مختار 885 واظبط في الكاسيت قدام على الراديو اف ام 885. هتشتغل معايا الصوت بتاع الشاشة يطلع من كاسيت العربية اهو. شاشة 9 بوصة ممتازة كلها تاتش، وفيها طبعا اف ام عشان تشغل كاسيت العربية عليها، وفيها هاند فري اللي هو ممكن الطفل يقعد ورا ويسمع براحته بهاند فري على الشاشة عشان ما يضايقش في السواقة، يسمع براحته ورا. تمام. وانت ممكن تسمع حاجة تانية على الكاسيت قدام براحتك برضو، يعني هو عطيك كذا امكانية. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو مع شاشة 9 بوصة، شاشة مخدع ممتازة عالية الجودة. نشوفكم في فيديو جديد.